عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم باش نحكيو خويا في الموضوع اللي ضارب توا في تونس بلغتنا احنا. الموضوع اللي ضارب برشا في تونس هو خويا القائمة بتاع نسور قرطاج اللي باش تخوض 3 مباريات خويا في الشهر هذا، نهار 12، نهار 12 ونهار 14 ونهار 18. نهار 12 ضد موريتانيا، ونهار 14 ضد الأردن، ونهار 18 المباراة الناس كلها تستنى فيها وشنو باش يعمل المنتخب، ويندرا كيفاش، يندرا المقابلة ذي باهية للمنتخب ويندرا خايبة للمنتخب. هذا الكل باش نشوفوه في الحلقة متاع اليوم، ونشوفوا مع بعضنا التشكيلة اللي قالها سامي الطرابلسي في الأحد الرياضي. باهي نجيو هكايا أوضح شوية، باهي كبر شوية التصويرة هكا، نرجع هكا شوية. أوكي باهي. حراسة المرمى أيمن دحمان، نور الدين الفرحاتي، وصبري بن حسن. باهي بشير بن سعيد علاش مش في القائمة؟ الله أعلم، دازين بلغة مضروب ما مضروب. نرجع لحكاية بشير بن سعيد. بشير بن سعيد سمعت في صفحة من الصفحات، شفتها ما عادش ولا نسيتها شنو هي الصفحة بالضبط في الفيسبوك، خاطر كثرة الصفحات فهمت تهبط على l'équipe nationale. قالك بشير بن سعيد ما يحبش عمل اللغة نتاع اللي هو مضروب وواحد باش ما يخاف لا يهبط، يقولك في partie نتاع البرازيل ياكل برشا فهمت واحد ما فهمتش أنا شنو هي الخوف هذايا ولا ما. bon أنا ما نتصورش الحكاية هذيا حسب أنا اعتقادي الخاص، فهمت ما نتصورش، فهمت يظل مضروب بالرسمي بشير بن سعيد. وتنشوفوه مع l'Espérance، فهمت déjà الايامات الجاية وتو يظهر، ماك تعرفوا في تونس ما يتخبى حد شيء. باهي انتي ولاد دفاع هي برجولية تشكيلة هزلية هزلية وفضيحة وفضيحة على أعلى مستوى. أنا jamais شفت الأسامي هذيا، bon هذوما أسامي تاع بكري خويا، شنو اللي شاب قالك هزو الكتاب شي على روحه، اللي كبر كبر خويا، شنو شي يعمل مازال. فما أسامي بقيت نغزر أنا ملي عندي 10 سنين التالي ولا 15 سنة التالي نسمع بهم في المنتخب التوا، ونزيد نزيد نجي نشوف ونزيد نلقاهم مرة أخرى. باهي نمشيو للدفاع، يان فاليري ومحمد علي بن رمضان. يان فاليري هذاك officiel، هذاك ما تحكيش عليه، نحيه على جنب. محمد علي بن رمضان خويا أنا برجولية نشوف برشا جوارات خير منه، فهمت على المستوى اللي قاعد يقدم فيه مع الأهلي المصري، فهمت طايح مردود برشا. bon يمشي في l'équipe A يتعدى يسلك روحه. ديلان برون هذاك أمور مريكل، منتصر الطابلي أمور مريكل، محمود غربال خويا انتي خويا ماكش جوارات المستير كما قالك، كنت في المستير تلعب وتو دراوين مشيت وفهمت والله أعلم عليك وين تلعب، فهمت ما شفناك خويا مع l'équipe A، فهمت كي لعبت مع مصر لكن يظهر المستوى الحقيقي. ورغم أن مصر لعبت لكم مش بالمصر، مصر زاد كيف كيف ب l'équipe A نتاعكم مرقوا فيكم خويا مرقة إنجليز، يعني en principe انت حكايتك زايدة خويا بعد هنا في التشكيلة. باهي مرتضى بن وناس، مرتضى بن وناس confirmé أمور مريكل. ياسين مرياح موضوع الحلقة، ياسين مرياح قريب خويا نقوم من النوم نجي نحل باكو دخان نجبد يطلع لي ياسين مرياح. شنو خويا الفضايح ياسين مرياح خي، شنو حكايته بالله؟ أنا واحد من الناس أمنيتي نعرف شنو حكاية ياسين مرياح يا أخي، شكون الوقاعة اللي يمشي لها ولا ما خويا. حتى في الهوندي يظل تجي تشوف القائمة تاع الهوندي تلقى ياسين مرياح معاه. شنو هي ياسين مرياح خويا عنده 10 15 سنة في المنتخب وصفر إضافة. أنا حسب ما نشوف صفر إضافة خويا، الأغلاط نتاعو اللي جابت أهداف للمنتخب أكثر من اللي عاون بهم خويا، ما رينا شي منه خويا. فما خويا فما شو اسمه علي غرام خويا يلعب في شختار خويا خير منه. شو يعمل ياسين مرياح؟ خذيت وقتك وبعد وقتك والأشواط الإضافية وبعد البلانتيات وقعدت وحدك في ال terrain خويا. سايب خويا، سايب صالح. ما فهمتش أنا الجامعة ولا سامي طرابلسي شنو يفهم، شنو عامل لكم ياسين مرياح؟ بالله شنو عامل لكم ياسين مرياح؟ والله غريبة والله، شي حبس المخ. خويا الله مستعان. وحتى هو راه متاع l'équipe A ما يجيش، انا نغزلو ما يجيش. هو déjà على المستوى اللي قدم فيه، فهمت، مع الترجي جلاسي يطير بيه. ها مادام فما حمزة جلاسي، شو يعمل يا سي حمزة جلاسي خويا؟ بكا في بيلانتي ومنه يطلع في ال grade نتاعو. خويا يعطيه الصحة، risqua بيه هو البيلانتي وطلع ال grade نتاعو طلع. مروان الصحراوي انا شخصيا فما نعرفوش bien، باش نكذبش على روحي خويا، اما حسب ما سمعت المحللين الكل قالك مواطن من المواطنين. به أسامة الحدادي، أنا أسامة الحدادي في بالي بيه ولا مذيع ولا مشي يحلل في الكورة، ولا نعاود نزيد نلقاه يعاود يلعب مازال. يا أخي شنو أخي، ما فماش جوارات في تونس؟ ما فماش جوارات لبرا؟ شنو عمل أسامة الحدادي؟ فما برشا برشا، فما أسامة الحدادي، فما برشا برشا يستاهلوا بلاصة أسامة الحدادي، ويستاهلوا بلاصة ياسين مرياح ومحمود غربال، فهمت؟ شو يعملوا هذوما بالله؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. وعلي العابد هذاك confirmé ما نحكيوش عليه. محمد علي بن حميد هو لما حالة في بالي بيه مضروب، هو déjà مع الترجي ما يلعبش، ما يعرفش عاد رجع باش يرجع. علي معلول، علي معلول خويا ما فهمتش انا زاد في بالي بيه، فهمت، كبر خويا واحد. انا علي معلول ملي نعرفه يطير terrain مع الاهلي وصفر اضافة مع المنتخب. كان كلامي غلط خويا بالله يقولوا في الكومنتات، وبعد بالله ما تنساوش تشتركوا في القناة خويا. هاي نمشي نشوف، فهمت، في اليوتيوب ستوديو خويا ما فما شي خويا، لا des abonnés لا فما حتى والو خويا. انا واحد يعني كما نقول انا كي نشوف واحد abonné يدخل لي لل chaîne متاعي، صدقني نحاول ديما نزيد نقوي منه ونحاول نعمل نجتهد اكثر باش au moins كي يحل حتى الفيديو يلقى حاجة ولا يلقى حديث مسموع، فهمت. وإن شاء الله يعجبكم التحاليل متاعي، ما تنساوش تشتركوا في القناة. باهي علي معلول خويا قدر الله ما شاء فعل، شنو باش نقول، وسط الميدان فرجاني ساسي demi confirmé، فهمت، بالاسماء اللي جاية في المنتخب تو في وسط الميدان نقولوا demi confirmé نتاع بطولة عربية نسمعك خويا. même في المنتخب خويا زاد تاع deuxième mi-temps، تاع mi-temps، تاع 30 دقيقة. فرجاني ساسي مش خاطر ديما روعة، العمر ديما عنده دور، جوارته مش صغار. الياس السخيري confirmé، اموره مريكلة. باهي حنبعل confirmé 100%. اسماعيل الغربي confirmé، ولو انه مش قاعد يلعب bien bien مع l'équipe تاعو، mais اسماعيل الغربي بالفنيات نتاعو، فهمتي. محمد الحاج محمود اللاعب المظلوم في المنتخب مسكين، ان شاء الله ربي يحلها في وجهك يا محمد الحاج محمود. هو مسكين والله وعاقل واحد، وديما وعيطوا له ويجي وما يلعبش، ديما يعيطوا له ويجي وما يلعبش. يدولي ملي محمد الحاج محمود ولا يجي للمنتخب، يدولي في مسيرة ذي المشي والجاي على المنتخب لعب نص ساعة يعني ما أكثرش. فراس بالعربي، فراس بالعربي يلبس لك ال numéro 10 ويلعب لك joueur يطير terrain، وهادو ما رينا شي خويا. يظهرلي مرة هكا يريد عطاه passe décisive ولا ماركا بونتو مع المنتخب، عيطولو زادا مع كامل ماشي جاي في الكار خويا، ياكلو في الساندويتشات وانترنت وفهم شي، ما رينا والو. شهاب جبالي ما شفناه contre مصر خويا على الحيط، و déjà مع الترجي، فهمت، مش لاقي بلاصتو، فهمت، خاطر obligé في الترجي خاطر يلعبوه، فهمت علاش؟ خاطر بحكم البطولة الوطنية ما عندكش أكثر من أربع أجانب، فهمت، كيف باش تلعب انت توغاي وباش تلعب مع يوسف البلايلي وباش تلعب من غادي كوسايلة بوعيل وباش تلعب أوكبيلو، وين باش تلقاه؟ كيفاش هو يلزم ديما وعنده برشا، هاو دياكيتي، هاو شو اسمه، هاو دانو، هاو يلزمك يعني جوارات تونس. ياك خويا محطوط في الترجي على العين، فهمت. حسام تقا confirmé خويا، ريتو كيفاش تحسن المردود نتاعو، امورو ولات مريكلة. باهي محمد علي بن رمضان حكينا عليه، قلنا خويا اموره تعبة في الاهلي ولا قاعد. باهي مع المنتخب مش خايب. محمد علي بن رمضان بصراحة أنا حسب ما شفته كي يهبط يعطي إضافة. فما كيما قلت لك نسحقوا في البطولة العربية الهجوم. عمر العيوني باهي، سيباستيان تونكتي confirmé، نعيم السليتي confirmé. نعيم السليتي خويا ال joueur الوحيد اللي يلزمو حتى ما يلعبوش ديما يلزمو يكون في المنتخب. شفتوا نعيم السليتي انسان متربي برشا برشا خويا السيد هذايا. شفتوا كيفاش يعني كي يكون في المنتخب يعمل لحمة ما بين الجوارات، يدخل جوارات binationaux في الجو. فما عندنا جدد واحد نعيم السليتي تبارك الله عليه، بسم الله ما شاء الله، فهمتوا. ان شاء الله زاد بالنسبة لي انا من الناس اللي تشجع اللي باش يكون ديما في المنتخب. نسيم الدنداني هذا اختيار باهي. الياس سعد confirmé. الياس العاشوري مستواه طايح مع المنتخب تاع على 24 و 23 partie، ما ريناش شيء كبير، شنو بونتو ولا زوز ولا passe décisive. حسيته منتخب مش ماشي معاه بالكدا. الياس العاشوري بصراحة يطير في كوبنهاجن، ونحن مع نحن فهمت ما نقول ال période الاخرى هو تراجع مستوى نتاعو، كان مضروب وخارج. حازم المستوري، حازم المستوري خويا انا نغزل وشيخ عليه بصراحة مع المنتخب امريكا، هاكا هبطوا ساعات هكا ماركي في راس شوات زاد بدا باش يقلع بلاصتو. ولو اني عندك ال joueur هذاك شبيه اللومي ما يعيطلوش، شو اسمه بن فرحات هذاك اللي يلعب في المانيا، شكون اخر، l'attaquant انيس السعيدي هو يلعب هو يلعب مع الأصاغر تو. عندنا اتاكونات جايين ان شاء الله. عصام الجبالي ما فهمتش من قاموس طلعوا فهمت، joueur عمره 34 ولا قد ولا 33 سنة، نغزلو انا fin de carrière، وحتى كان باش نتاع بطولة عربية يجربوا. شوف سيف الدين الجزيري، سيف الدين الجزيري في بالي كلس زاد، صدقني في بالي كلس كمل واحد، في بالي باش يجيبوه باش يخدم منشط تلفزي ولا باش يمشي يشوف حل قهوة ولا كيما آخرة fin de carrière تاع الجوارات، ما يدورو يدورو يشرو قهاوي واحد. خويا باش نقولو خويا قدر الله ما شاء فعل. ميرسي سي سامي طرابلسي. فهمت قاعد تخمم وجمعتين وتمشي للبارتيات ومنه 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 ومنه، في الاخر مهزلة، تشكيلة مهزلة، فضيحة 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 بأعلى المستويات خويا، فضيحة من العالم الآخر يا خويا. قدر الله وما شاء فعل، وكاوش باش نقولو. نشوفو زادا مع بعضنا في صفحة أخرى زادا، هاي لقيتها قائمة نسور قرطاج في التوقف الدولي متاع نوفمبر 2005، 35 لاعب محليون من الأندية التونسية 13 لاعب، ومحترفين أوروبا 15 لاعب، ومحترفين في الخليج وآسيا 6 لاعبين. قالك عودة أسماء غابت وفي بالنا نسيناهم وما عادش نشوف خليقتهم في المنتخب. درنا درنا خويا ورجعنا مربط الفرس. ما فهمتش بيك سامي ترابلسي والله قسما بالله ما فهمتش، الناس تقدم وتتوخر خويا بلا ملاعبية هذيا، فهمت باش تواجه البرازيل، فهمت. bon يعني فما عنا ال11 الأساسيين، كي تعرف كيفاش باش تحطهم في بلايصهم، تعرف كيفاش باش نجم خويا تواجه البرازيل خويا. وأنا من المحللين خويا ما عنديش كلمة هجوم رخلي يا خويا، تخسر ولا تربح هي partie كرة قدم، هذيك هي خويا الكورة، اعرف كيفاش فهمت عندك تمركز جواراتك bien خويا باش ما تقبلش خويا. الناس كلها خايفة منها partie البرازيل، انا خويا الدنيا risque خويا، اذا ما تاخذش ال risque خويا ما عندكش علاش باش فهمت علاش يا خويا شاد entraîneur ولا فهمت واحد risque خويا. البرازيل انا مباراة خذ ال risque خويا، العب خويا العب، مش تلعب لي في اللغة تاع هاو ايطاليا نتاع افريقيا وال défense وكالريق هذاك خويا. العب خويا العب العب، هما عندهم 11 ونحن 11 والجيسير نحن جمهور خويا راضيين بيه خويا راضيين بيه، اما مش طبيخة عاد مادام جوارات محترفة والدنيا فهمت 15 joueur فهمت يعني الأمور لاباس. وهذاك وكما قلنا اشتركوا في القناة، وهذيك هي كانت حلقتنا لليوم، وإن شاء الله تعجبكم الحلقة. ما تنساوش خويا تحطوا كي j'aime ولا abonner. وعاونونا خلي تكبر القناة، ومرحبا بكم الناس الكل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.